حفيظ وفاروق أبو رزاق الفتاح العليم القابض الباسط الحافظ الحفيظ المعيذ المذيع السميع البصير الحكم العدل اللطيف الحميد العليم العزيز الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الرقيب المجيب الواسع الحق موجود المجيب الواعظ الجليل الحق البقي الكريم البري الحميد المرشد المبدي المعيد المرشد المبدي الحي القيوم الواجد الماجد الواحد أحد الصمد القادر المقتدر المقدر الواحد الوهاب الواحد الذات عالي المتعالي البر التوام المتقين رؤوف المالك الملك ذي الجلال والإكرام المسيط الجامع المانع المغني المانع طاع النافع النور العالي بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل على صلاتي على أسفل مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفر ذكر الغافرون